ايه يا عاد؟ ايه اللي انتي لابساه ده؟ اللي انتوا لابسينه ده. هشام ما بيحبش الاسود. حاضر حاضر، حابة اغيره. بس تعالي كلي لك لقمة، انتي ما اكلتيش من الصبح. مش عايزة اكل، ومحدش يجيب لي اكل من غير ما اطلب. القرف اللي انتوا لابسينه ده، وقاعدين كده ليه؟ اللي وراه حاجه يعملها.